أعزائي متابعين قناة ديزادويك، مرحبا بكم. نحن الآن تحت مدينة قسنطينة في هذا النفق. هذا النفق المفاجأة بالنسبة إلى الجميع سنشاهده. تذكروا النفق الذي كنا في وقت سابق أنه مشيناه من سيدي مسيد، مسابح سيدي مسيد باتجاه وسط المدينة. اليوم رانا أمامه، يعني قسنطينة نشوفوا الآن قسنطينة مفاجآت. شوف هذه الحجارة كيف مبنية، الأحجار حجارة. هذا المدخل، أنا في طريق سطيف، مدخل بسلالم دائرية. مكان مهيأ يعني في صاحبه، هيأه لكي يصبح إن شاء الله مكان عائلي لتناول المثلجات. ولكن نشاهد بأنه يعني مكان رائع، إحساس بالبرودة طبعا لأننا تحت الأرض. نحاول نكتشف الكثير من أماكن. العفو والغفران نسأل يا مالك الملوك، يا الله يا رحمن. قسنطينة. نحاول نتوغلوا. شوف هذا النفق، لأول مرة يعني مفاجأة، نفق مهيأ على خلاف الأنفاق الأخرى اللي كنا نجد قمامة وأشياء من هذا القبيل. ولكن شوف يعني لما تكون هناك عناية، شوف كيف يصبح المكان. مكان هائل رائع ما شاء الله. شاهدوا الديكور، أضواء. تحت قسنطينة. وهو يجاور نفق الحبوب اللي كنا من قبل تحدثنا عليه وصورناه لكم ودخلت له. هذا مفد للتهوئة. نشاهدوا السقف بالأحجار الأحمر، حجارة لا بيير دو تاي، حجارة زرقاء لا بيير بلو، ولا يسمى بالمولون. شوف هذا كل شغل يدوي. المكان طبعا مزود بكاميرات مراقبة، بالتهوية، كل يعني متطلبات، شاشة التلفزيون، استخراج الهواء. حتى انه الجو منعش. انا نحس انك يعني الانسان يحس بواحد الراحة، سبحان الله، بالرغم اننا في نفق. لكن تحس انك في مكان منشرح. هذه أيضا غرفة أخرى. في باب هنا. مغلق.
ربما يبان من الجهة الأخرى. حتى السلالم درج بالحجارة، شوف. هذه أيضا غرفة صغيرة. هذا الدخول، طبعا هنا في طرق سطيف. إذن نحن الآن في النفق، نشاهدوه مع بعض. صاحب المحل عمل مثلجات بألوان مختلفة وأشكال وأذواق، يعني هو مفتوح يرحب بالجميع. مكان يستحق الزيارة في قسنطينة، موجود في طريق سطيف، شارع واطي مصفى. نشاهدوا المكان من الخارج، مكان في وسط المدينة. صوره من هذا الآن على حسب صاحب المحل هنا موجود. ذكروا هذاك نفق الحبوب اللي كنا دخلنا له من قبل. هنا كان يدخل هاو الباب تاعو، كانت علاقة بين هذا الباب. إذن هنا كان في هذا المكان كان مدخل عنده علاقة مع النفق اللي طوله 1.2 كيلومتر على انحناء 250 متر. فهذا هذا المكان كان خاص ب على حسب السيد صاحب المكان، فعلى حسبه أنه كان يضع فيه القمح.
مكان هنا يوضع فيه القمح. وأخبرنا أنه في طريق سطيف الكثير من هذه الأماكن المتشابهة، يعني هذه الأقبية لكاظ الكثير منها موجودة. إذن قسنطينة تبقى تاريخيا مدينة للاكتشاف. أظن هذا مكان لاحتفال بعيد الميلاد وشيء مثل هذا القبيل. الأرضية أيضا، شاهدوا الأرضية من الأجر الصم، لا بريك بلان. هذا أيضا المدخل اللي نزلنا منه، سلالم لولبية، اسكالي إليكويدال ولا سبيرال. والسقف على شكل فوت قبة في انحناء. حتى الأواني التقليدية النحاسية خاصة بقسنطينة، وكذلك الجلسات. إذن هذا مكان للاستكشاف، مكان آخر في قسنطينة للاستكشاف ولمحبين المغامرات والاستكشافات. مكان اكتشفناه مع بعض. هذا منظر من الأعلى طبعا المصعد والسلام. العفو والغفران نسأل يا